في ودية تيوس في جماعة قلت الزمور إقليم بوجدور. الانطلاقة ديال الجزء الثاني من هذا المشروع ديال إنتاج الذرة الكلوية اللي كما تعرفوا في 2023 كانت انطلاقة ديال الجزء الأول اللي هو 250 هكتار بالنسبة للذرة الكلوية. اليوم احنا في الانطلاقة ديال الجزء الثاني إن شاء الله في التوسعة. المساحة الإجمالية لهذا الضيعة غتكون تقريبا اليوم بواحد 1304 هكتارات غتكون مزروعة فيها في الذرة الكلوية واحد 1000 هكتار مستقبلا إن شاء الله. 250 هكتار هي مزروعة كما قلنا في السنة اللي فاتت، و250 هكتار غتعطى الانطلاقة ديالها إن شاء الله والتجهيزات ديالها في هذه السنة المقبلة إن شاء الله. اليوم أصبحت واحد الزراعة ثانية مع مواكبة لهذه الزراعة ديال الذرة الكلوية اللي هي زراعة أشجار الزيتون اللي احنا اليوم عطينا انطلاقة ديال 21,000 شجرة هي مزروعة، وإن شاء الله من بعد 6 شهور غتكون واحد 140,000 شجرة مزروعة هون ديال الزيتون بواحد 85 هكتار تقريبا اللي غتكون إجمالية. مستقبلا من هون لسنتين التعاونية كتفكر باش دير واحد لونيتي لإنتاج زيت الزيتون في هذه المنطقة هذه هون، واللي هي إن شاء الله ربنا تكون واحد اكتفاء ذاتي بالنسبة لهذه الأقاليم الجنوبية. ذكرى 49 للمسيرة الخضراء، عيد المسيرة الخضراء المظفرة، كاينه مجموعة من التدشينات اللي غيشرف عليها السيد والي جهة العيون الساقية الحمراء، أهمها هذه ديال توسعة الشطر الثاني من الضيعة الفلاحية الساقية اللي المساحة ديالها إجمالية 1300 هكتار اللي غادي توفرنا واحد المنتوج للتعاونية، وأيضا الكسابة مستقبلا إن شاء الله. كاين مشروع سياحي إنجاز واحد مشروع سياحي بيئي مندمج، مجموعة من البونغالو إن شاء الله اللي غيكونوا في مقر قلت الزمور. وكاين إنجاز مجموعة من المسالك الطرقية، أهم هذا المسلك الطرقي اللي غادي يربط ما بين الطريق الوطنية رقم 5 ومدخل هذه التعاونية ديال الساقية الحمراء اللي هو مهم الكسابة وللسيارات والعربات. وكاين إنجاز مجموعة من المقاطع الطرقية على مستوى الطريق الوطني رقم 5 المنجزة من طرف وزارة التجهيز والنقل. وهذه مشاريع كلها اللي غادي يكون عندها واحد المردودية وغتسهل الحمد لله، غتسهل الدخول بسهولة لهذه المقاطع اللي فيها إشكالية ديال صعوبة المرور للعربات وهذا الشيء. وغيكون إن شاء الله يعني بحال قلت بداية لتنمية مقر جماعة قلت الزمور. شكرا. اليوم بمناسبة احتفال الشعب المغربي بالذكرى ديال المسيرة الخضراء وبعد النجاح ديال الشطر الأول للضيعة الفلاحية ودية تيوس، يتم إطلاق الشطر الثاني على مساحة 250 هكتار، واللي الهدف منها إنتاج الكلاء وكذلك المساهمة في رفع دخل الفلاحين بالإضافة إلى خلق فرص شغل على مستوى جماعة كلتا الزمور. كذلك تم إطلاق أشغال تشييد مسلك طرقي لربط الضيعة الفلاحية ودية تيوس على مسافة 17 كيلومتر، اللي من أهم الأهداف ديالو هو تحسين الولوج إلى الضيعة الفلاحية ودية تيوس بالإضافة إلى خلق فرص الشغل وكذلك الرفع من إنتاجية ديال التعاونية الفلاحية حليب الساقية الحمراء. بسم الله.